عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملوا الدروس ديالنا اليوم كما كتشوفوا في العنوان الوصول إلى المطار. غادي نجيو مع الجالية ديالنا نرحبوا بها ونجيو معها من الخارج من المهجر إلى الوطن، نشوفوا الأماكن اللي غادي تفوت معها ونتعرفوا على دوك الأماكن باش تكون عندنا واحد الفكرة على الممر ديالهم اللي كيدوزوا معاه. ونبداو بالدرس ديالنا إن شاء الله. بسم الله، نبداو بالدرس ديالنا. اول ما كنوصلوا للمطار اول حاجه كنقلبوا على الشركه اللي حنا غادي نمشيو معاها نسافروا معاها فين المكتب ديالها. السؤال اللي كنطرحوه: اين مكتب شركه الطيران؟ اين مكتب شركه الطيران؟ يعني إلا كنت مثلا جاي مع الخطوط المغربية غادي نشوف فين كاين المكتب ديالها، لأن هي اللي غادي نمشي عليها باش غادي تشوف لي الامتعان ديالي وتشوف لي الجواز ديالي. يعني هذا سؤال: أين مكتب شركة الطيران؟ أنا بالنسبة للفرنسي غادي نديرو أو، يعني أين أو se trouve le bureau de vol طيران de vol. أول من نسولو عليه كنمشيولو مثلا غادي تعطينا غادي يعطيونا الجواب، لأن كاين بعض اللائحات والسبورات الإلكترونية كتكون في المطار، تما كتعرف الطيارة اللي راك غتمشي فيها من هي الوقت ديالها اللي جات أو لا الوقت ديالها اللي طلعت. كيكون الجواب إنه موجود على اللائحة الإلكترونية، إنه راكو شفتوها من جيو داخل المطار، إنه موجود على اللائحة الإلكترونية. يعني داك الطابلو راه معروف بالفرنسي كنقولو il est sur l'écran، الشاشة الإلكترونية أو اللائحة. l'écran يعني l'écran هو الشاشة، l'écran électronique من نجيو داخل المطار كنسولو كنقولو أين مكتب شركة الطيران؟ Où se trouve le bureau de vol؟ كيجاوبونا إنه موجود على اللائحة الإلكترونية. Elle est sur l'écran électronique. كنمشيو تما كنشوفو الساعة ديالها ديال الهبوط ديالها ديال وقتاش غادي تطلع وقتاش، يعني عندنا مجموعة ديال المعلومات غادي نلقاوها تما. باش تثبت من الطائرة ديالك واخا نتا راك عارفها وقاطع فيها، كتقول له ما هو رقم الرحلة، ما هو رقم الرحلة، لأن كل رحلة عندها رقم.
راه كيكون مكتوب الرقم والساعة والسمية ديالها. Quel est le numéro de vol? Quel est le numéro de vol? وتشوف النيميرو ديال الطائرة اللي راك غادي تستقلها باش تعرف النيميرو ديالها. من تما كنمشيو لممثل الشركة، راه كنكونو دايرين التور. ملي كنوصلو لعندو أول حاجة كتقول له تفضل هذا الجوازي، كتعطيه الجواز والبطاقة. تفضل هذا جوازي، أي جواز السفر، وعندنا البطاقة، وعندنا الحجز، ريزيرفاسيون، الحجز. كتقول له بغوني تفضل، بغوني هذا التشريف كنديروها بالزاد. بغوني quoi c'est mon passeport. Mon passeport plus le ticket, le ticket, et la réservation, الحجز. كتكون مريزيرفي، ريزيرفاسيون. من بعدها من نعطيو الباسبور ونعطيو التيكي والريزيرفاسيون، هي كتمشي للميزان. وانما كتقول له راني نتايا غادي تعلم المستخدم او الموظف، كتقول له لقد وضعت حقيبتي على الميزان. لقد وضعت حقيبتي على الميزان. يعني في الاول كتسول باش تعرف التوقيت وتعرف الاخر، كتعرفو فين كاين، كتعرف الرقم ديال المرحله ديال الرحله. ومن تعرف الرقم ديال الرحله كتمشي ديريكت للشركه اللي هي كتكون ممثله تما، وكتعطيها الجواز والبطاقه والحجز، ومن بعد تحط الحويجات ديالك في الميزان. الوغ بالفرونسي j'ai mis mes valises، هذه حقائبي أو حقيبتي. j'ai mis ma valise j'ai mis ma valise sur le balance, sur la balance. sur la balance يعني درتها على الميزان. الا يعني خصك ديرها على الميزان باش تشوف الميزان، لان كل طائره محدين لها الوزن المسافر. كاين في 20 كيلو، كاين اللي قل، كاين اللي كثر.
وكنعلمو كنقول له ودي ليس لي وزن زائد، يعني راني وازنها رغم انك انت وزنها غادي يوزنوا لك. ليس لي وزن زائد، يعني 20 كيلو هي خصها تكون 20 كيلو. غادي نقولوا لها je n'ai pas d'excès de poids. حنا دوكا حنا كما كنقولوا حنا كنقولوا ونردوا على رسالنا، حنا كنسالوا وحنا كنجاوبوا على رسالنا باش نعرفوا المراحل اللي غادي ندوزو عليها في المطار. هنا من كيوزن وكيعطيك يوزن ويشوف ويراقب اللي كيقولوا الجواز السفر والبطاقه والحجز مع الوزن، كيعطيك يعطيك بطاقه ديال الصعود الطائره، يعني نتايا راك مهيئ باش تطلع. بطاقة الصعود للطائرة، كيعطيك بطاقة الصعود للطائرة. الصعود للطائرة، بطاقة الصعود للطائرة، كارت دومباركمون، كارت d'embarquement نعقلوا على هاد الكلمات. كارت دومباركمون، فهاديك البطاقة كيكون الرقم ديال المقعد اللي غادي تمشي له، وكيشير لك ليه يقول لك هذا رقم المقعد، هذا رقم المقعد. votre numéro de siège. يعني الرقم ديال المقعد ديالك. ودابا واش خاصك؟ غادي تطلب، غادي تقول أريد عربة لنقل حقائبي. أريد عربة لنقل حقائبي. لنقل حقائبي. إلا كنت شفتوهم دوك الكراسي اللي كيكونوا في المطار، هادوك غادي نقولوا je veux qu'est-ce que tu veux un chariot pour mes bagages. Avec S pluriel, mes bagages. دابا غادي نمسح شويه الطابلو باش يقد لنا الكتابه الاخرى باش نكملوا. لا نكملوا ملي نكملوا مع المكتب ديال الطيران ويعطينا
البطاقة للصعود للطائرة، غادي نمرو على تفتيش على الجمارك. كنقولو عند نقطة الجمارك. يعني en français chez la douane. La douane. chez la douane. من كنخلطو عندهم كتقول للسيد واخا هو كيقولها، هو كيقوم بهذه العملية، حنا غير باش نعرفو كنقولو تريد فتح حقائبي، تريد فتح حقائبي. وما غاديش يخلينا حتى نقولوها، هو راه مكلف، راه كيقوم بالعمل ديالو. راه غادي نديرو بالفرونسي vous voulez-vous ouvrir voulez-vous ouvrir mes valises. هذا راه السؤال، سينا لا بوان دانتيروغاسيون. سنون ما غادي هو كيفتح، حنا غير باش نعرفو قلنا، وغتقولو وحقيبة اليد باش نعرفو بلي ان كلشي كيتفتش. وحقيبة اليد كنقولو لها ميم لو صاك. حقيبة اليد هي لو صاك. ميم لو صاك يعني كلشي كيتقلب. غادي يسولك هو الجمركي، غادي يقولك هل تحمل ما يجب التصريح به. ما يجب التصريح به، إما شي فلوس، شي عندنا فلوس، شي ذهب، شي حاجة، المهم شي حاجة إلا ما كانتش عندك في الفاليزة ولا كانت في الصاك، في الحقيبة ولا في حقيبة اليد، خصك ديكلاري بها، ومن حقو أنه يفتشك باش يعرف واش هز معاك شي حاجة. أما خلينا من الممنوعات هذوك حاجة أخرى. ألوغ نطرحو السؤال بالفرنسية كنقولو avez-vous des choses à déclarer. اللهم ديكلاري انت، ولا يفتشوك ويصيبوهم عندك وتولي هضرة أخرى. ديكلاري. كيكون الجواب ديالنا لا أحمل إلا أمتعتي الشخصية. لا أحمل إلا أمتعتي الشخصية. Je ne
ne porte, je ne porte que mes bagages personnels. Personnel. Personnel. من يكونوا داخلين كيقول لك مرحبا بك في بلدك او لا. يعني دونك غادي يبقاو باقينا غادي نطلعوا الطياره، غادي نركبوا في الطياره. هذيك مسائل طبيعيه، غتمشي للمقعد ديالك، راه عندك الرقم ديالك، كتمشي للمقعد ديالك، لي باجاج كيهزوهم هما تكلفوا بهم. فهنا راه كمل الحوار، غادي تقول له شكرا وإلى اللقاء. Merci et au revoir. وقبل ما نقولها حتى انايا غادي نوصلوا دابا، غادي الدرس الجاي اننا غادي ندخلوا ان شاء الله الوطن ديالنا، وغادي نمشيو مع الجاليه ديالنا، غادي نشوفوهم المسائل سواء في القطار او لا في الحافله او لا في بعض الاماكن، منها نرحبوا بهم، وثانيا اننا نتعرفوا بالكلمات ديالنا كيفاش نقولهم بالكلمات الفرنسيه. وشكرا لكم والى اللقاء، وانا كننتظر لي كومونتير ديالكم. شكرا مره اخرى.